التقينا بالشباب الحلوين. السؤال يقول: اطرش اني، اخرس اني، اعمى اني، امشي على راسي، منو اني؟ سيارة. لا، خطأ. القلم. القلم؟ إيه. هم خطأ. السؤال يقول: اعمى اني، اخرس اني، اطرش اني، امشي على راسي، منو اني؟ عيد السؤال، عيد لي إياه. اعمى اني، اخرس اني، اطرش اني، امشي على راسي، منو اني؟ الكتاب. لا، خطأ. راح اعطيك فرصة ثانية. فرصة ثانية. اخرس اني، اعمى اني، امشي على راسي. منو اني؟ منو انا؟ الا السيارة. لا، هم خطأ. هذا السؤال كله صعب، اعتقد اليوم ما حد راح يجاوبنا. عمي، اللي يجاوب هذا على هذا السؤال الا من عندي هدية. اطرش اني، اعمى اني، اخرس اني، امشي على راسي، منو اني؟ الأبرة. خطأ. فرصة ثانية راح اعطيك. الحاسبة. هم خطأ. شكرا حبيبي. او سؤالنا لهذا اليوم يقول: اعمى اني، اخرس اني، اطرش اني، امشي على راسي، منو اني؟ والله اعتقد القلم. لا، خطأ. السفينة وصلت بس خطأ. والله سؤال صعب، ما اعرفه. السؤال ينتقل للجمهور، اللي يعرف يكتب لنا بالتعليقات.